السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير ومراجعتكم تمام. معكم منى ياسمين، واليوم إن شاء الله راح نديرو لو كور تاع لو ترونسبور ممبرانير. C'est un cours très facile, mais très important. Bon, هو هاد لو كور en lui-même راح يتعاود في لا فيزيولوجي، تسمى de préférence تقراوه دوكا باش تهنوا روحكم من في الاس 2 ما تعاودوش تقراوه. لو ترونسبور ممبرانير هذا هو لو بلان دو كور اللي راح نمشيو عليه. il est un peu شويه il est un peu lent، فيه شويه لي ديتاي mais c'est pas grave. في هاد لا فيديو ان شاء الله راح نديرو seulement لو ترونسبور باسيف، ومن بعدك لو ترونسبور actif بالف، ou le transport avec mouvement de la membrane plasmique. يعني déjà de 1 عنا زوج كيفاش يقولوا زوج انواع اللي هو sans mouvement membranaire ou avec mouvement membranaire. اليوم ان شاء الله راح نشوفو sans mouvement membranaire le transport actif. صح. La perméabilité cellulaire est une propriété de la membrane plasmique essentielle au fonctionnement de la cellule vivante. بمعنى انه زعما عندنا une cellule le fait elle est perméable، يعني ما تخليش تجوز certains molécules. هاد la priorité elle est essentielle au fonctionnement de la cellule. بمعنى ماشي n'importe quelle حاجة تجي تدخل. Voilà. Et au maintien des conditions physiologiques intracellulaires. Parce que لو كان أي حاجة تدخل la physiologie تاع la cellule راح تتدمر. Elle dépend de la structure de la membrane cellulaire. تسمى على حسب شحال فيها la structure، يعني شحال فيها on peut dire تاني la composition chimique et tout. Elle établit une différence entre le milieu extracellulaire et intracellulaire, et ceci grâce au phénomène des transports membranaires اللي إن شاء الله راح نقراوه في هذا الكور. أول حاجة وهذه حاجة قريناها في الكور لو بروميير كور، قلنا بلي لا ممبران الي فلويد. ياك واش معناتها فلويد؟ محسوب بلي كومبوزيسيون تاعها يتبدلوا بلايصهم، يبدلوا بلايص. دونك elle est dynamique. pardon عييت صوتي وحدها. elle est mosaïque. واش معناتها موزايك؟ لا كومبوزيسيون تاعها hétérogène. قلنا لو مو hétéro محسوب مختلف، فيها لي ليبيد، فيها لي بروتين، فيها لي جلوسيد ايتترا. هذا كامل هضرنا عليه في البروميير كور، اللي ما شافوش يروح يشوفوا اذا ماوش فاهموا. فوالا هذا ما كان في هذا الديابو. La fluidité d'une membrane هاي اللي كيك هدايا قريناها كان هذا tout un cours. Le transport membranaire est un passage d'une molécule ou d'un ion à travers la membrane plasmique dont les propriétés et la composition influent sur ce dernier. مش معناتها محسوب تؤثر على الدخول. هاي اللي عندنا لا سيلول زعما n'importe quelle حاجة باش تدخل، زعما سوا لي موليكول ولا لي زيون اللي هما الشوارد. elle va traverser من l'extracellulaire للانتراسيلولار، elle va traverser la membrane plasmique. وهاد لا membrane plasmique قد ما تبدلوا لي بروبريتي تاعها او لا كومبوزيسيون تاعها elle va influe pardon يعني تأثر على لو ترونسبور ممبرانير. لا بيكوش بون هاد الديابو انا ما عجبنيش اطلاقا وما قريتش منه. في العام اللي فات قريت نتاع 2019 ولا تاع 2020، مهم قريت نتاع 2020 فوالا. ومي نقصوا لنا بزاف منه، وسو ما ننصحكمش قراو بهذا لي زانفورماسيون فيه. هو شويه ماشي شباب مي بون. Les lipidiques constituent une barrière à la diffusion
des ions et des molécules polaires dans la masse اللي تكون كبيرة على 150 هادو حفظوها باش كابابل يقول لك اللي زعما واش يقول لك لي بيكو لا بيكوش ليبيديك wait a minute اعتذر اذا واش كنا نقولوا عاود راح لنا القلم اذا واش كنا نقولوا باللي لي بيكوش ليبيديك قلت لكم capable F1 que CM يقول لك زعما لي بيكوش ليبيديك ils vont constituer une barrière زعما les ions et les molécules اللي la masse moléculaire تاعهم inférieure على 150 alors que non ولا كمان يقول لك هذه لا ميم وتكون صحيحة يقول هادو حطيبها. Le passage des substances à travers peut se faire par un transport passif وش معناتها passif sans dépense d'énergie يعني ما يحتاج zéro énergie. Par contre l'actif والactif déjà أو يهضر على روحه il va dépenser de l'énergie. هنا le gardien هنا على بالنا بلي Na plus يدخل K plus يخرج bon هذا c'est pas très important. La diffusion des différentes molécules à travers la membrane plasmique. هاد لا فوتو بون هي شابة مي كاين موراها واحد اخر هذا دوكا نعرفو بلي زعما الاو 2 سي او 2 الان او 2 والبنزين هادو يتحفظوا كيما راهم هادوما يمروا مباشرة بلا ما يسحقوا ولا حاجة يجوزوا لوري الجليسيرول ليثانول لي ستيرويد هادو تاني يجوزوا ديريكتومون بينما الماء يقدر جزء منه يجوز ديريكتومون اللي هي طريقة بطيئة جدا لامتصاص الماء وكاين ما يجوش ديريكتومون وعنده طرق اخرى اللي راح نقراوهم باغ لا سويت. هاد لي موليكول اللي جايين كبار الجلوكوز ساكاروز لي اسيد اميني لي بروتين سي انكور بلوس لي اسيد اميني ما يدخلوش لي بروتين يدخلوا نو لي زيون هادو نجمعوهم في قول لي زيون هادو تاني ما يدخلوش عندهم طريقة أخرى باش يدخلوا بيها. So, le passage facile فوالا تسمى اللي رانا نقولوا يدخلوا صح يسميو شنو واش يعيطولو هذا اللي يدخلوا يعيطولو لو باساج وراح فوالا لو باساج فاسيل les molécules hydrophobes, les vitamines liposolubles, les gaz, les petites molécules qui l'eau, ou le passage difficile, l'imaïdouche qui m'a les molécules hydrophiles, les molécules polaires qui le ma, comme les non-seafood ou non-seafood, ça le glucose, les vitamines, les protéines, ou les ions. هذا كمان كيما قلت لكم هذا il est imperméable il est difficile صح دونك قلنا باللي كاين ان ترانسبور دونك قلنا باللي كاين ان ترانسبور sans mouvement pardon كاين un transport sans mouvement de la membrane plasmique ou كاين un transport avec mouvement صح بصح شنو لا ديفيرونس ديجا واش معناتها mouvement de la membrane plasmique حنا عندنا هانيك سيلول واش معناتها sans mouvement محسوب كاينه سوا يدخل ديريكت ولا يخرج ديريكت سوا كاين دي بيرمياز ولا يعني دي بروتيين اللي استنى نبدلو لا كولور زعما كاين دي بروتيين هكذا اللي هما يخلوا لي تدخل ولا تخرج بصح لا ممبران بلازميك بين حد ذاتها ما شاركت لي فوالو بينما هنا نشوفوا واش يصرى راهي لا ممبران بلازميك اون لوي ميم راهي زعما كيما هنا راهي دخلت في بعضها ولا تخرج ولا نابورت كال حاجه تسمى كاين ان موفمون تاع لا ممبران بلازميك très bien très bien très bien très bien دوكا عندنا لو ترانسبور
active sans perméase. قلت لكم les perméases sont des protéines qui vont transporter هاد les molécules et tout. كاين passive direct كيما قلنا الماء، كاين وين يجوز تمتم، واش كان قلنا اللي يجوزو تمتم. كاين ان transport passif avec perméase كيما هنا، وكاين transport actif avec perméase. تسمى passif قلنا باللي sans consommer l'énergie، والactif avec consommation d'énergie. l'exocytose هي زعما تكون عندي حاجة هكا وتخرج من لا سيلول، كي تخرج من لا سيلول هذيك العملية اكزوسيتوز. ديجا لو اكزو قلت لكم اكسيت، دايما نشفاو على اكسيت هي هي ال اكسيت محسوب الخروج من جميع حاجة تبدا بال او اكس او محسوب راهي خارجة ليكستيريور. بينوسيتوز اندوسيتوز هادو بين زوج طريقة للدخول وان بلوس افيك كونسوماسيون دينيرجي، وهذا كامل راح نقراوه في الباساج اكتيف. كاين كاين لو فاغوسيتوز. لو فاغوسيتوز اذا تشفاو كنا نقولوا زعما الكريات واش كنا نسموهم في الباك نسيت، الماكروفاج. فوالا الماكروفاج ياك زعما هي كيجيو هكا الاخر تبلعهم، تصرى البلعامه، هذه هي الفاغوسيتوز. Très bien. Le transport sans mouvement membranaire dans le sens du وشنو le gradient de concentration؟ معناه من الأكثر تركيز، من الأكثر للأقل تركيز، et sans dépenser de l'énergie contre le sens صح. قلنا باللي الباسيف il est dans le sens تسمى من الكبير للصغير plus sans dépense de l'énergie، بينما actif elle va être contre le sens محسوب من الصغير للكبير plus consommation d'énergie. الباسيف هاي اللي كاين une diffusion simple ou facilité اللي راح نقراهم par la suite، والاكتيف كاين هاي اللي كاين بريمير كاين سكوندير كاين لوندوسيتوز ليكزوسيتوز بزاف. وبلا ما ننساو باللي لوندوسيتوز ليكزوسيتوز سي تكون avec mouvement avec mouvement membranaire. Le transport passif صح une substance diffuse هذه فهمناها، فهمت لكم باللي واش معناتها le gradient de concentration c'est la différence de concentration. كي نقولوا avec le gradient تسمى من الأكبر للأصغر، كي نقولوا contre تسمى من الأصغر للأكبر. هذا ما كان هذه زعما الباسيف زعما هايليك هذه اون ديفوزيون ديريكت هادو بلي بيرمياز، وهذه اكتيف ماشي بزاف امبورطون. شغل في هذا الكور اللي دارتو البروف سيكو شغل ما تقدريش تفهم، شغل راهو تفهمي مسبقا وشنو بعدك تبداي ديتاي، ماشي كيما نحب انا بشويه ديتاي ما تلحقي الفكره العامه. سي با غراف. لا ديفوزيون فاسيليتي نحطو ليها ساترون بينك. C'est un phénomène rapide, spécifique et saturable. La facilité, le transport facilité ou la diffusion facilité, c'est elle va كيفاش راح تخلي le passage des substances à travers la membrane بune ولا بune protéine. هاد la protéine يعطوا لها la protéine de transport ولا يعطوا لها la perméase. اللي جاي شوفوا اللي جاي الكولواغ تاعها، واش معناتها الكولواغ اللي يجوزو فيه لي موليكول، الكولواغ تاعها إلي هيدروفيل بمعنى محب للماء، هنا في الوسط هيدروفوب، وشويه من برا هيدروفيل. وعلاش سي لوجيك ياك دايما هنا في الجهه الدخلانيه الحاجه اللي ما تحبش الماء هي اللي تدخل. صح كاين في هاد الفاسيليتي كاين 3 تيب، كاين لي كانويونيك لي بيرمياز لي زاكوابورين. انا كي قلت لكم نعيطوا لهم لي بيرمياز
شغل parce que كيفاش يقولوا c'est les plus fréquents. بصح لازم تعرفوا باللي عندنا 3 تيب، عندنا لي كانو يونيك، لي بيرميابل et les aquaporines، وكل وحده دوكا راح نفهموا واش معناتها وواش راح دير. est une voilà, elle nécessite pas de l'énergie. Le transport passif اللي راح نبداو بلي كانو يونيك. déjà le fait اللي قلنا يونيك صافي واش راح تخلي يدخلوا les ions. C'est une protéine de transport qui va transporter les ions spécifiques qui زعما les canaux calciques. شغل chaque canaux unique راح يخلي حاجة معينة تدخل. مثلا les canaux calciques تاع Ca2+ ما راحش يخلوا لي Na2+ يدخل. تسمى elle est spécifique نوعية. ها الصوديك تاع Na+، بوتاسيك تاع K+. صح إذا تشفاو الكلاسيك دوك هادو بعداك نقراوهم سي با غاف ما فيش داعي نسبقوا الأحداث. L'ouverture et la fermeture sont contrôlées par la mécanique, la chimique et l'électrique. هادوما راح تفهمهم à fur et à mesure كيفاش وشنو ميكانيك وشنو شيميك وشنو الالكتريك. باغ اكزومبل شيميك اذا تشفاو كنا نقولوا باللي زعما في المشبك باللي حيخرج لاسيتيل كولين ومن بعد زعما لاسيتيل كولين كي راح يتثبت على هادوك لي كانو يونيك كنا نقولوا لهم القنوات نسيت بالعربيه. مهم كي يتثبت عليهم الاسيتيل كولين تسمى الي شيميك راح تتفتح وتخلي الان ان بلس يدخل. الالكتريك هنا على طول المشبك هنا ماشي كنا نقولوا قنوات تاع صوديك باللي زعما كي تجي لا ديبولاريزاسيون هي اللي راح تخلي لي هاد لي كانو يتفتحوا etc. un canal unique potentiel dépendant فوالا شتو دايما نتسبق الاحداث ونشرح الحاجه قبل ما نلحق ليها سي با غرام. ils sont sensibles aux variations du potentiel transmembranaire. ils s'ouvrent en réponse à une dépolarisation. قلت لكم كي تجينا une dépolarisation راح يتفتحوا وهادوما زعما كل وحده elle est spécifique تسمى ils sont sélectifs. تاع الان ا بلس يدخل الان ا بلس تاع الكا بلس يدخل الكا بلس ما يدخلش حاجه واحده اخرى. وين يجوا في لي نير اي في لي موسكل لي كانوا تاع الكالسيوم تاع Ca2+ ils vont contrôler la libération des neurotransmetteurs. كيفاش كنا نقولوا باللي زعما هذا مشبك زعما القنوات تاع Ca2+ ماشي Ca2+ كي تدخل لهنا راح تخلي لي لاسيتيل كولين في الحويصلات تاعها يحبطوا باش تصرى الهجرة ولا واش كنا نقولوا لها نسيتهم بالعربية مي فهمتوا باش يخرج لنا لاسيتيل كولين تسمى هذه هي واش معناتها elle va contrôler la libération des neurotransmetteurs. les canaux uniques voltage dépendant هضرنا عليهم. ligand dépendant قلت لكم باللي زعما هادوك تاع الان ا بلس اللي يكونوا في المشبك بعد خلاوي ولا واش كنا نقولوا له زعما هنا كاين تاع لاسيتيل زعما هاوليك دي كانو وعندهم هنا مستقبلات تاع لاسيتيل كولين كي تجي لاسيتيل كولين باش يتفتحوا فوالا هنا هذا هو واش راح يصرى. لو ليغان سي كلكو شوز كي فا ايدي حدوث هذاك الشيء زعما عامل اساسي. il s'ouvre en réponse à la liaison d'un neurotransmetteur ou d'autres molécules signal. تسمى l'acétylcholine في هذا الكا سميناه un ligand ou un neurotransmetteur ou une molécule signal n'importe quoi المهم عندها نفس المعنى. فوالا سي فاسيل يعني على كل حال. les perméases, c'est des protéines de transport, les sont des molécules chargées ou polaires, les راح يجوزوا لي les monosaccharides, les acides aminés et les vitamines.
كيما هنا عندنا دي فيوزيون فاسيليت تاع جلوكوز. حنا دوكا رانا في الانتستان ياكل معي الدقيق قلت لكم. في الانتستان عندنا لي سيلول انتستينال. هاد لي سيلول راح بون ويت دقيقة هنا تبان خير. هاد لي سيلول انتستينال واش راح يديروا؟ اول حاجه هنا في لا لوميير، زعما هنا كي كلينا الماكله وهبطت، انا في لا لوميير واش كاين؟ دي فابل كونسونطراسيون دو غلوكوز بلس دي فورت كونسونطراسيون تاع ان ا بلس. علاش هنا فابل؟ خاطر كامل راهو يدخل، وهادوما راح يدخلوا في لي اس جي ال تي اللي راح تقراوهم ان شاء الله العام الجاي في لاباري ديجستيف. سو ما تتقلقوش برك، هذيك شوف برك باش تفهموا سي با ترو امبورطون، هذا ماشي للحفظ. ومن بعد باش يخرج من لا سيلول انتستينال للصون ولا لي كابيلار سونغين راح يستعمل دي بيرمياز واحد اخرين كيما لي غلوت. ولا هنا تاني عندنا لا تي بياز، هادي بصح هادي نو، هادي ماشي ديفوزيون فاسيليت، هادي اكتيف باسكو elle va consommer l'énergie. هادي اذا تشفاو لها كنا نقولوا لها مضخه كالسيوم بوتاسيوم. فوالا هذا ما يهمش. Les aquaporines, c'est des protéines de transport spécifiques à l'eau. بمعنى هادوما لي زاكوابوين ديجا اسمهم يعيط لهم. اكوا جايه من محيط، محيط واش فيه الماء، تسمى لي زاكوابورين لي سون سبيسيفيك برك اللو. واذا تشفاو مع الاول قلت لكم باللي كاين ما يدخل ديريكت قلنا، وقلت لكم سا بطيء، وكاين ما يدخلش ديريكت، يدخل بدي كانو. هاد لي كانو هما لي زاكوابورين كي سون رابيد و ils vont diffuser l'eau على حساب لو غارديان. تما هنا كاين بزاف ما وهنا كاين شويه، راح تمشي له على حساب لو غارديان دو كونسونطراسيون. واش معناتها لوزموس؟ اذا نورمالمون ما قريتوش في نورمالمون تبداوها في البيوفيزيك هذه، مي كوم ما بديتوش في البيوفيزيك هذه. L'osmose, c'est un phénomène de diffusion dans lequel une membrane راح تخير واش تدخل شغل. راح يكون عندنا ان ليكيد دو سوليوشن كي فا ليسي زعما يخلي لي يجوز لو سولفون، ما يخلي لي كيفاش يقولوا اي نون با لا سوبستانس ديزوت، تسمى يجوز لي غير لو سولفون. لو سولفون هو لو يا ربي بالعربيه راح لي واش كنا نقولوا له، شغل المحلول بلا لا زعما يجوز غير الماء تو سامبلومون. بالعربية راحوا لي ما يخليش لا الاخر سولوبل. مهم قلت لكم يجوز غير له ضغط. قلنا سي بور سا هاي ليك فوالا، قلنا بلي كاين ما يجوز ديريكت بصح الي باغ ديفوزيون الا اترافير لا ممبران وكي لون بزاف. باغ كونطخ اذا حابين حاجه رابيد نروحو لي زاكوابورين اللي الفا كونترولي لو ديبي دو. واش معناتها لو ديبي؟ لو مو ديبي محسوب كي نقولوا ان ديبي سونغان، محسوب شحال يدخل الدم ولا حاجه هكذا. لو ديبي يا ربي علاش ما مانيش نصيب الليمون ونار شغل تدفق تاع الماء ولا او يتحكم بالتدفق تاع الماء. فوالا نقدروا نقولوا هكذا. هادو سي الاخر الشكل ولا لا ستركتور تاع لي زاكوابورين اللي ما فهمناش برك. لازم نعرفوا باللي سي دي تيترامير constitué de 4 sous-unités. هذه للحفظ. Les canalopathies sont des maladies. يعني مش معناتها déjà que le mot le suffixe pathie محسوب جاي من la pathologie المرض، وكانالو راهي نسبة للكان هاي canalopathie. تسمى c'est l'ensemble des maladies en rapport avec un 10 محسوب عدم الفونكسيونمون
ولا لا mutation des gènes اللي تخدم لي هاد لي بروتيين تاع لي canaux ioniques membraneux. كاين une canalopathie musculaire, cardiaque, cérébrale etc. Les mutations de l'aquaporine. Les mutations de deux allèles de l'aquaporine 2 qui est abondamment exprimée dans les cellules de l'épithélium rénal responsable du diabète. هذه ماشي بزاف واو ما كنفهمش نشرح فيها برك واش راح يصرالي في هاد لا مالادي راح تصرالي une très grande excrétion تاع les urines ou très dilué par 8 litres حتى 10 litres par jour imagine. صراحة نديرو مقارنة أخيرة بين la diffusion passive ou la diffusion facilitée. La diffusion passive, est-ce que تسحق une protéine spécifique? Non. بينما الفاسيليتي سي قلنا لي كان زعما les aquaporines, les perméases, canal ionique. La vitesse de la diffusion. لا ديفوزيون باسيف تقدر تكون كبيرة كيما زعما قلنا في CO2 مثلا في الO2 كامل وتكون صغيرة في لو بينما في لا ديفوزيون فاسيليتي تكون كبيرة فيهم كامل حتى في لو قلنا إذا حبينا لا ديفوزيون تاع لو تكون كبيرة نروحو لا ديفوزيون فاسيليتي. Voilà. L'influence de l'hydrophobicité هنا تكون كبيرة. واش معناتها الهيدروفوبيسيتي؟ تجي الهيدروفوب اسكو راهي تتأثر باللي لا ممبران elle est hydrophobe في الوسط. Oui. باسكو شغل لي ليبيد راهم هنايا يعيقوا الدخول تاع هاد لي موليكول بينما هنا نو ما راحش تاثر كامل علاش لخاطر اصلا راهي كاينه دي كانو هكا شغل كاين طريق تخليها تجوز ما فيهاش كاع لي فوسفوليبيد. لا سبيسيفيسيتي في لا ديفوزيون باسيف نو ما كاش كامل لا سبيسيفيسيتي لخاطر نيمبورط كوا يدخل زعما ماشي نيمبورط كوا I mean باللي زعما الحاجات اللي يدخلوا ديريكت. باغ كونطخ في فاسيليتي نو ال NA+ يدخل في ال NA+ وال K+ يدخل في ال K+ وال CA2+ يدخل في ال CA2+ إلى آخره. قلنا هذا الجدول مليح يتحفظ يتفهم منه الكور. زعما في الديفيزيون باسيف قلنا l'O2, les CO2, les hormones stéroïdes et les substances chimiques. Par contre هنا les glucoses, les acides aminés et les ions et l'eau. même هنا شوية l'eau. mais bon هادو للحفظ يتحفظوا باركا. إذا لحقنا لو ترونسبور اكتيف. جو فوا باللي لازم نحبس باسكو بديت معايا وبديت تروح لي لا كاباسيتي باش نشرح. سي بور سولا نختم. سبحانك اللهم بحمدك نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.